الوغ الاخوان تقريبا دابا 4 ديال الاسابيع تقريبا باقي، هذا هو الاسبوع الرابع. دونك غتكونوا كونتوا واحد الفكره على على القناه وعلى الايجابيات والسلبيات واشنو استفدتوا باش نقدر نطور هذا الشيء. لان القناه بغيت باش نقدروا من الاراء ديالكم غادي نقدر ناخذ النقاط الايجابيه والسلبيه ونقدر نطوروها باش تكون مزيانه اكثر. دونك نبغي كل واحد فيكم الاخوان يعطيني الراي ديالو على هذه القناه، كيف شفتوها، شنو استفدتوا، شنو الايجابيات السلبيات، النقاط اللي خصنا نقدروا نحسنوها، الفرق بين هذه القناه وبين القنوات الاخرى ديال التوصيات، استراتيجيه، واش التحليل الموجي يستحق اننا نتعلموه ولا لا. دونك على هاد البوان هادو نبغي تعطيوني واحد الفكره. دابا نتوما راه تقدروا تكونوا كونتوا واحد الفكره بلوز او موان اوبجيكتيف على هاد القناه وعلى التحليل الموجي. اللي بغى يبدا يعطيني الراي ديالو. اللي بغى يتطوع ولا نختار انا؟ دونك نختار انا كيبان ليا. اللي عندي الاول هو السي احمد. تفضل السي احمد، عطيني الراي ديالك في القناه. شوف بكل اوبجيكتيفيتي، انا راه ما عنديش مشكل. عطيني الراي ديالك، الحوايج اللي عجبوك، الحوايج اللي ما عجبوكش، كيفاش بانت لك القناه، استفدتي شي حاجه، ما استفدتي والو، ما عجبتكش الاستراتيجيه، المهم اون جينيرال شنو بان لك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. المهم اون جينيرال انا ديجا دخلت معاك جو بونس في 2015 ولا 2016 جو با موا. مورا كان عندي مارياج صافي، وقفت تريدينغ فتره. دابا بديت في لاشين ديال يوتيوب كنشوف، كناخذ هاد لي كنكومباري، نحاول ندخل في الديمو. عندي دو كونط ريال، كنحاول ندخل في الديمو. مره كتصدق لي داكشي، ما كتصدقليش. كنشوف ليرور فين كاينه، علاش ما صدقليش، فين كان البروبليم. باغ اكزومبل بحال دابا لي دوز اوبيراسيون ديال هاد النهار ديال يو اس دي زار مع الكوبر، بالنسبه ليا في الديمو كنت دخلتهم، ضربوا لي ستوب لوز جوج بهم. مبارك مسعود. خلاص راه في الديمو ما عندناش مشكل، يضربوا حتى بعد لي ستوب لوز. عرفت مي كنستافدوا سي بيان. اكزاكتومون فوالا. عاوتاني رجعت لا استراتيجي، درت لا لين ديال سميتو ديال انور، شفت لا كاسور، ولكن سير 15 مينوت ما دار لياش ان فلاغ. هبط الشمعه الاولى الثانيه هو يطلع عاوتاني مباشره. اكزاكتومون. المهم اون جينيرال لاشين راها بينيفيك بوغ موا. انا بالنسبه لي راه بينيفيك، جاكي بزاف ديال الحوايج. واخا كما قلتي هذه ديال لي باغ راه سي تري ديفيسيل، يعني سي تري كومبليكي. شي خطره كتكون باغي تبيع في 1 اور ولا 2 اور كيتقلب لك سميتو بحال هكا باغي تشري. باغ اكزومبل بحال دابا لا غينيون ديال البارح كنا كنهضروا على جي بي بي كادو، جي بي بي نيوزونال دي زوبيراسيون دو فونت. دابا راه طلعوا دابا ولاو دي زاشا، ولكن ما دخلناش فيهم. ما دخلناش فيهم. دونك ما خاسرين. حنا كنا كنتسناوهم يكونوا لنا دي زوبورتونيتي دو فونت. اكزاكتومون، ولكن الا ما كونوش ما عنديش مشكل، سي با ما دخلوش. اكزاكتومون فوالا. يعني خاصك في هاد سميت لا استراتيجي، خاصك تكون عندك لا باسيونس، تكون صبور مع راسك. انت تسنى دي زوبورتونيتي انهم يجيو عندك، ماشي انت تقلب عليهم. الا قلبتي عليهم راه كتقلب على ستوب لوز اون جينيرال. زيد نورمالمون ما لو مارشي راني با ستابل. يعني راك شتي كل خطره ترامب من الجهه ديال لي تويتر هو كيهضر في البروبليم ديال بريكزيست تيريزا ماي. يعني كاين لو مارشي ني با ستابل. المشكل ديال التجاره مع الصين، يعني لو مارشي ما عنديش اصلا با ان كليما اللي هو فافورابل لو تريدينغ صراحه الله. اش بان لك يعني الطريقه باش كنخدم، واش هي بروفيسيونيل ولا ماشي بروفيسيونيل؟ واش هي كنرون ولا كنخدموا بطريقه احترافيه ولا شنو بان لك؟ نو شوف دازو دي تريد اللي فريمون سي كيلكو شوز اللي سي كيلكان دو بروفيسيوناليزم. بالنسبه لي انا كانوا دي تريد اللي جو بونس قلنا ماشي انت بوحدك، راه اونسومبل قلنا. يعني وانا فيت سورتي باغ اكزومبل لورو جي بي بي، يعني بقات جيت البري كيفن بقات اون فان دو كونت هي تهبط. هي هذه اللي سولي هي ولكن في الجابون. ولكن بلاتي راه هذيك لوغو باوند اللي ما باقيش بعناها، راه شرينا الباوند يو اس دي، راه بحال بعنا لوغو باوند. هي اكزاكتومون راه سي لا ميم شوز.
دونك داكشي اللي كنا غنربحوا في لوروبا ربحناه في الباوند. اكزاكتومون. لان باش تكون عندك دو بوزيسيون دو فونت ولا داشا سيغ لو ميم بيرل، يعني عندك 50% وصلوا تيك بروفيت بجوج ولا 50% ستوب لوس بجوج. فوالا دونك داخله في الماني مانجمنت، ما يمكنلناش ناخذوهم بجوج. اكزاكتومون فوالا. اكزاكتومون. يعني ما خديتش لوروبا، راني شاده نشوف فيها قدامي حاضيها، ولكن ما غندخلهاش لانه دخلنا في البوند يو اس دي، فهمتيني؟ دونك حيت بالنسبه لي انا بحال وي. اها دونك فاش عطيتينا ديك لا بوزيسيون ديال جي بي بي يو اس دي في لاشا في لا كاسور ديال سير 4 اور شفتها سيميلير في جي بي بي 4 اكزاكتومون. لقيتها سيميلير ودخلتها في انوتر كونت، دخلتها خديت منها 100 بيبس مزيان في الباوند كاد. ولكن في الباوند كاد هنايا شويه غمرتي واحد شويه، لانه الباوند كاد كان كيقول لنا خصنا نبيعو، لا ستركتور ديالو كانت كتقول لي خصنا نبيعو، فهمتيني؟ تبدلت سير 15 مينوت دخلتي سور 15 مينوت يعني دخلتها هكاك يعني غير في 30 مينوت صافي حيدتها وضربت لي التيك بروفيت اكزاكتومون 47 70 ضربت لي 47. دونك اون جينيرال يعني الراي ديالك ايجابي على القناه اون جينيرال في العام؟ ايجابيه سي فري. هذا الشهر بالنسبه لي بوان كانت شويه ناقصه بارابور لا ديغنييغ سومين ديال المو 1 كنا ضربنا فيها في 1 سومين 1000 بوان. جو بونس دابا لا توتاليتي جو بونس اون اي ا 350 ولا 400 بوان في هاد دي زونفيرون. جو بونس لان عندي داك لو في اكسل مازال ما درتهاش اجور. مزيان غير ديرها اجور. غير عرفتي علاش السي احمد بغينا هذاك لو طابلو غير ديرو اجور، حيت هذاك لو طابلو هو اللي غادي يعطينا باغ لا سويت من دابا 1 2 ولا 3 موا غادي يعطينا لو ماني مانجمنت المضبوط اللي غنبداو ندخلوا به في كل صفقه. اكزاكتومون راه ماشي درتو غير، ماشي قلت لك نديرو غير هكاك، كان عندي اوبجيكتيف. هو اون جينيرال باش انا عجباني لاشين ولا باش عجباني لا ميثود هو ديال ستوب لوز. جو بونس لو ماكسيموم ستوب لوز اللي كانت ضربنا جو بونس 66 بوان ديال جي بي بي سي اش اف جو بونس ولا لورجا 66 بوان هي الماكسيموم. اكزاكتومون تقريبا الصفقات اللي خسرناهم قلال شي جوج كاع ماكسيموم. لا قلال والماكسيموم ديال لي بوان هو 66 في صفقه واحده. جو بونس لوري جي بي بي خرجنا بموان 10 اوريس بي خرجنا بريك ايفان الكات جابون بريك ايفان. جو بونس جوج صفقات اللي ضربوا لنا الستوب لوز 60 و 66 بوان ديال لورو جي بي بي والجي بي بي سي اش. خدينا تقريبا 90 بوان من جي بي بي اس دي دو فوا. المهم تقريبا واحد 350 حتى 400 بوان نت. دونك ما تنساوش باللي راه لو موا دو راه تيكون صعيب، تيكون قاصح. راه حيت قلت لك واحد النهار قلت لك راني قريت المودوز راهم صعابين، قال لي ما تبقاش تقرا داك الشيء. لا تيكونوا صعاب، لا ولكن انا كنشوف لا ستركتور من البنيه نتاع الديلي تايم فريم والويكلي تايم فريم تاعي كاع لي بير، عرفت باللي السوق غيكون صعيب في الموديل، فهمتيني؟ ماشي من الاخبار غير من لا ستركتور، غير من البنيه. هادشي علاش انا كنبغيكم ما تديوهاش في الاخبار وتديوها في البنيه، في لا ستركتور ديال المارشي. وعاد انا ديك لي غيون ديما راه كنكون في الخدمه، يعني كنسمع 5 مينوت وكنمشي 15 مينوت، يعني ما تقريبا خديت غير هاد لولاندي اللي دازت كنت جالس في الصباح هي اللي تصنت لها كلها. هما لي غيون ماتينال الاغلبيه ما كناخذ هكا، لي غيون ديال لابري بيدي كنحضرهم كاملين لان كنكون في الدار جالس بحال دابا. داكور سي بيان. ما فاتكش بزاف لانه السيمانه اللي فات ما خدرنا كاع حتى شي ريون. فري داك الصديق ديالك كنتسنى تكون الامور ديالو تحسنات ولا مزيان؟ باقي مهلوك مسكين. كلا مزيان. والله يشافيه الله يشافيه. واخا السي احمد الله يجازيك بخير. ميرسي بوكو. ندوزو شكرا. ميرسي. ندوزو للسي سعيدي. تمام. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل السي سعيدي. كلنا آذان صاغية. بالنسبه لله شي انا استفدت منها بزاف صراحه، ماشي يعني كنت كندير شي افضل شوف سعيدي ما بغيتش تكون جماله، بغيت الواقع. لا يكون معك. انا نقول لك غير هذا الصباح درت انقاف صراحه، عاوتاني درت انقاف، ولكن ماشي انقاف اللي انا نستاهلوا صراحه، لان دخلت في نقول لك علاش. لان ما كملتش ليا مشيت ل 15 مينوت كمل ريغولار فرات ودخلت في يو اس دي 4.
دخلت لي البارح تقريبا، كنت رابح فيه واحد الوقيته تقريبا شي 40 وما قلتي لي والو، كتدخلوا بلا ما تقولوا لي والو. بلاتي عاوتاني دابا تقريبا راه راجع. واش بعتيه ولا شريتيه؟ لا شريت. وراه لي ديك راه بوغ فوند المعلم، راه عندك واحد الرنين فلات تما ديال 4 وديال 1 علاش ما كتشاوروش؟ لا كنت صيفط لك انا التحليل البارح الاول البارح. ايه ولكن راه كاين شونجمون دو ستركتور، على لا ستركتور كتبقى ديما هي لا مشى في نفس الاتجاه، ولكن مشى في نفس لا، الاتجاه ولكن اللي كنت الطريقه صيفط باش تطلع ماشي هي الطريقه اللي كان خاصو يطلع بها الا بغيتي تشري. فين هذه في التحليل دابا هذه عاوتاني واش فهمتيني؟ بحالاش هو مشى دون مانيير امبولسيف في الاول، ولكن ثاني شان حسب لي الموجه اللي نازله كلها، الموجه التصحيحيه اللي نازله كلها اللي غادي دير على لي تريند لاين، غتلقى بلي خاصك واحد الموجه باش تكمل لك بي سي كبيره. هذيك ما رديتيش ليها البال. حيت قلتي لي صافي سي بون. لا ولكن واش قلت لك؟ ولكن بلاتي واش انا قلت لك شري ولا بيع؟ ما قلت لك والو. واش انا صيفط لك واش انا صيفط لك لا ماشي لا ما صيفطتي لي والو. انا قلت لك اودي هنا غادي ننتظروا ان فلاغ، ننتظروا الريغولور فلاغ وندخلوا اشا. قلت لي سي بون. ولكن بلاتي واش انا ما تسنيتوش. لا ولكن بلاتي علاه كون بانت لي هذيك لا بوزيسيون مزيانه ما غاديش نحطها لكم. راه الصفقات اللي كنحط لكم هو اللي كناخذ انا في الكونت ديالي، راه ما كناخذش شي حاجه اخرى من غير داكشي اللي كنحط لكم. لا ماشي داكشي. لا ماشي داكشي علاش ماشي انا غير سميتو. المهم زعما فوالا زربتي وغلطتي. فهمتي شنو ديال اي دابا شغل. واخا عطينا اصلا ماشي داكشي حتى باش يكون الفلاغ ما كونوش. انا مشيت ل 15 مينوت. اي ما كون. لا وليتي واعر في التداول. وليتي كتردي في 15 مينوت. لا ما تسنيتوش في 1 اور. مشيت لي انا ل 15 مينوت صافي كونت تما دخلت. داكور راه دابا لو بروبليم ديالكم، المشكله ديالكم عرفت شنو هي؟ باغيين غير تبقاو تتداولوا، غير كتداول، غير بغيتي غير تاخذ صفقه، ما خصش يدوز عندك النهار بلا ما تاخذ شي صفقه، بحال شي دروغ، بحال شي بحال كتاخذ شي دروغ. استحمل حتى هو راه عندي نفس المشكل. كان قالها لينا واحد المره عندنا ميم بروبليم. لا راه كما قلنا المارشي تيقلب علينا ماشي حنا اللي كنقلبوا عليه. الفرصه هي اللي كتقلب علينا ماشي حنا اللي كنقلبوا عليها. داكور وكنت شاورتي معايا ما نخليكش تدخل اليو اس دي كاد. ما عليناش. قول لي الراي ديالك دابا في القناه وفي الاستراتيجيه. واش كاين اختلاف ما بين هذه القناه والقنوات الاخرين ديال التوصيات؟ واش تحليل الموجي مزيان ولا خايب؟ يعني اون جينيرال بالنسبه لي واش الطريقه باش كنخدم احترافيه ولا غير احترافيه ولا المهم الفكره ديالك من هاد تقريبا هاد 4 الاسابيع اللي كنتي معايا في القناه. هو بالنسبه لي تخيل اللي خدينا مقارنه مع القنوات اللي كنشوفوا، سواء القنوات اللي كاينين في لي جروب الاخرين، يعني كاين مثلا لي تخيل اللي خدينا قلال بالنسبه للاخرين. هذه واحد. وكاينه واحد المساله اخرى ما عرفتش انا غير جربتها واش بار كوانسيدونس ونو ما عرفتش. كنت قبل كاع ما ندخل القناه كنت كنخدم هذا الشيء ديال هاد لي فلاغ اللي كانت اللي شديتهم من دوك لي فيديو اللي كنحط داك السيد في المهم. ولكن باش كانت الصفقه كنت كنعززها بدوك النماذج السعريه. تيكون داك ملي كيكون كتزيد كتعزز الصفقه، كنقول بان مثلا بحال قلتي داك الاحتمال ديال النجاح ديالها كيكون اكبر. دبل باطام ولا مثلا راس وكتيفي ملي كيتكون لي داك الشكل مع الفلاغ ولا كنقول ربما كتكون الصفقه كتكون عندها واحد النسبه اكبر في النجاح. ما عرفت. المهم هنا ما كنخدموش بها. ما عرفتش انا واش ممكن نخدموا بها ولا لا، ما عرفتش. لا دابا فين عندك المشكل؟ واش عندك المشكل
بغيتي بزاف ديال لي تريد، بغيتي بزاف ديال الصفقات؟ لا ماشي بزاف ديال لي تريد انا، لا ماشي ما عنديش مشكل في العدد ديال الصفقات. ولا عندك استراتيجيه ولا فاش عندك المشكل؟ هو الاستراتيجيه مازال صعيبه، مازال ما كنفهموا، مازال ما شادينهاش بخاطر مازال ما كانش، لان ملي كتغير لا ستركتور، لان في الاول ملي كتغير لان حنا تقريبا يلاه كنشوفوا اون فيزيون، يلاه كتشوف واحد الشكل، ما كتقدرش تضبط جميع الاحتمالات، يلاه كتضبط واحد الاحتمال، ولكن ملي كتغير لك لا ستركتور ما كتقدرش عندكش داك سرعه البديهه باش ترجع للاحتمال الاخر، ولا تقول ها شنو بغى يدير. هو اللي ولكن ما يمكنش تضبط هذا الشيء في شهر. خاصك عامين هي غيتي دابا انت قلتي الراي ديالي، انا قلت لك دابا كنتناقش انا وياك، كاين واحد الصعوبه كنتناقش انا وياك دابا غير من ناحيه اللي بغيتك تهضر معايا فيه، هو من ناحيه القناه، هي ماشي من ناحيه القناه كتوصيات، واش بروفيسيونيل ماشي بروفيسيونيل، مزيانه ما مزياناش، ماشي من ناحيه لا تبارك الله تعلمتي ولا ما تعلمتيش، لانه ما غاديش تعلم شهر. نعم فهمتي علاش؟ انا الحمد لله مزيان كيما نعم داكور فازي سير. بالنسبه لي تريد اللي خدنا الحمد لله كاملين مزيان. انا كاع عندي هنايا داك الفيشي تقريبا يلاه كاينين ثلاثه اللي هما خرجوا ستوب لوز، اللي خرجنا بهم ستوب لوز، وكاينين تقريبا 1 2 3 4 5 اللي خرجنا بهم بريك ايفن، وتقريبا 5 6 7 8 9 10 12 خرجنا بهم مزيانين. داكور، ولكن ماشي ثلاثه اللي خرجنا منهم ستوب لوس، كاين جوج خرجنا منهم حنا خرجنا منهم قبل ما يضرب لنا ستوب لوس، وحده اللي ضرب لنا فيها ستوب لوس. المهم ثلاثه خرجنا بهم خاسرين، اربعه بريك ايفن، اكزاكتومون. اي 4 باقي كلشي مزيان. داكور، الحمد لله مزيان، العموم مزيان الحمد لله. كاين شي اختلاف ما بين هذه القناه ديال التوصيات وقنوات اخرين، سواء ايجابي ولا سلبي؟ صراحه انا ما كنتش كنخدم قبل، ما كنتش كنخدم زعما بالقنوات الاخرين، يعني كندير التحليل ديالي كنقدر نقارن مع قنوات اخرين، ولكن ما كناخذش بهم بالضبط. داكور ما كناخذش، كنحاول نخدم داكشي ديالي انايا، وكنقارنوا كنقارن مع الاخرين. الا كان نفس التوجه، كانت واحد النسبه مثلا كتقول مثلا خصنا نبيعوا هذا الزوج هذا، كندخل، ولكن على حساب التحليل ديالي، الا كان موافق التحليل ديالي. داكور، دونك ما عمرك موافق كنبيع عليه. ما عمرك درتي شي قناه ديال التوصيات بالفلوس؟ هذه اول مره؟ لا اول مره. دونك في المجمل يعني الاحساس ايجابي ولا سلبي على القناه بالنسبه لك انت كسي سعيدي؟ لا مزيان الحمد لله، ساتيسفي الحمد لله. شكرا سي سعيدي، ميرسي بوغ الراي ديالك. انا موسى واش موسى لا تفضل. عندي واحد بغيت نعمل حاله باش نمشي دابا، عندي واحد الشغل. اييه عطيني الراي ديالك عاد عطيني الراي ديالك عاد. الراي ديالي بالقناه، انا قلت لك ديجا كنت معك في 2016 كنا فهمتي. انا علاش عجبني التحليل الموجي، كان ديك ايامات كنا كنضربوا 400 500 طبيب في السيمانه، كنا عرفتي ماشي ديما لا كنا كان اسوء الحالات كنا كنجيبوا 100 150، المهم كنخرجوا شي خاسرين. الحمد لله. الحاجه الوحيده اللي عجبني انا في القناه، انا ديجا عندي اكثر من 4 ولا 5 كنت كندير معاهم في 4 سنين، هو ان تتبع ديال الصفقات. ما كنت كندخل مع القنوات اخرى كينزل لك الصفقه كيدير لك فيها ستوب لوز وتيك بروفيت، صافي ضرب تيك بروفيت كيجي كيقولها لك كيضرب ستوب لوز اما في هذه القناه كاين تتبع، يعني كتقول لك بريك ايفن، مره كتقول نقصوا من ستوب لوز. هذه الحاجه هذه الايجابيه اللي كتعجبني في هذه القناه. داكور. اضافه الى برا كنتعلموا. ما سمعتكش شنو قلتي يا سي موسى؟ اضافه الى زائده كاين فهمتي كتعلم مع يوتيوب. انا كنتبعوا الدورات تما، ما كاينش شي قنوات اخرى كيجي كيعطيك غا ما عرفوش باش خدام، واش بمناطق العضو الطلب ولا بهارمونيك، كيعطيك غير كيعطيك توصيه كيمشي بحالو، واش شفره مشي موطع يا اخو. دونك هنايا كاين الموضوع ديال الشفافيه، كاينه الشفافيه في هذه القناه ولا لا؟
شوف انا نقول لك انا اكثر من 5 ولا 6 ديال القنوات كثار واقيلا كاع اللي دخلت لهم في هاد 4 سنين الاخرانيه حتى واحد ما كتعرفوا باش خدام داكور غير كيعطيك التوصيه الا جابتك بروفيت كيبقى يهلل فيها تما كيبقى صافي. وفي هذه القناه فهمت هاد القناه انا قلت لك عجبتني في واحد حاجه اللي بزاف هي في التتبع ديال الصفقه لانك مرتاح. دونك ما كتكونش مستريسي، ما كتكونش مخلوع ولا نهائياً. تعرف واش واقع. وبالنسبه للحويجات اللي نقدروا نحسنوا، يعني النقاط السلبيه اللي نقدروا نردوها ايجابيه مع الوقت نظرك. حتى دابا انا ما مات لي حتى نقطه سلبيه وما يمكنش واه ما كاين حتى شي نقطه سلبيه بحال فين ما عرفتش فين دابا نعطيك النقطه السلبيه. في التوصيات، ولا واش كنخرجوا بكري من الصفقات، ولا ما كنسيروش الصفقات كما خصنا نسيروهم، ولا ما كناخذوش بزاف ديال الصفقات. انا قلت لك انا القناه كتجبد حاجه في تسيير الصفقه. داكور دونك لحد الان يعني الراي ديالك ايجابي في المجمل على القناه. حاليا 10 على 10 ممكن كاع. مستقبلا واخا 10 على 10. واخا خويا، شكرا سي موسى، ميرسي بوكو، ميرسي على الراي ديالك، شكرا. دوزو سي مراد. سي مراد تفضل اعطينا رايك. السلام عليكم الاخوان. وعليكم السلام. السلام عليكم السي وسام. مرحبا سي مراد. اش نقول لك السي وسام، غروسو مودو سي بيان سي بينيفيك. انا لانكونفينيون اللي كيبان ليا هو كاينين لي تريت قلال. داكور لي تريت قلال. لي تريت قلال قلال. داكور والتحليل الموجي غير نادير زعما. وكنقول ان التحليل الموجي كتخص تصلح معاه شي استراتيجيه اخرى تكون سكالبينغ، حيت هو كيبغي الانتظار بزاف. دونك اكثريه بنادم ما كيبغيش يبقى يتسنى. دونك ما قراوناش شي استراتيجيه سكالبينغ اون اتوندون كتبقى تسنى في شي فلاغ ولا في شي ستركتور حتى كتكون. الوغ تخدم بها هي. السي مراد يمكن الا بغيتي تخسر في الكونت ديالك على هذا الحساب. يمكن الا باغي تخسر فلوسك. شحال سي احمد، شحال من صفقه كنديروا في الاسبوع؟ الله يجازيك بخير. جاوبني على هذا السؤال انت اللي عندك لي ديتاي. واخا اعطيني واحد الدقيقه ونجاوبك. مرحبا سي احمد. هو السي مراد السي احمد غيعطينا شحال من صفقه كنديروا في السيمانه. هو عنده لي ابارسا مزيان. داكور دونك اشنو رايك في الطريقه باش كنخدموا؟ واش بروفيسيونيل ولا ماشي بروفيسيونيل؟ واش خاصها مازال تطور؟ لا سي بروفيسيونيل. داكور كاينه شفافيه ما كايناش شفافيه؟ كتعرفوني كيفاش كنخدم؟ كتعرفوا الصفقات اللي غندخلوا لهم ولا ما كايناش شفافيه؟ كيفاش شفافيه من ناحيه زعما واش كاينه ترونسبارونس؟ يعني كتعرفني الطريقه باش كنخدم، كنشرح لك الطريقه، كنشرح لك لي تخيب. هنا كندخلوا اونصومبل، التحليل كنديروا اونصومبل. داكور دونك هنا كاين اختلاف ما بيناتنا وما بين القنوات الاخرين. هنا كنعرفوا كنعرفوا الصفقات وكنعرفوا اشنو بغينا نديروا فيهم. وي بيان سور، مي انا الصفقه زعما القنوات الاخرين انا ما عمري عمرت راسي بشي قناه. داكور ما عمرك درتي شي قناه مدفوعه من غير هذه ديالي؟ لا جامي. داكور في المجمل يعني الراي ديالك ايجابي ولا سلبي؟ القناه على حسب لا بريمير سيمين خدينا 6 ديال الصفقات. داكور خدينا منهم 120 بيبس. داكور اعطيني غير لو نومبر ديال الصفقات اللي بغيتي صافي. صافي 6 ديال لا بريمير الصفقات. 6 لا دوزيام 6 ولا تروازيام 4 هي 12 16 صفقه 14 صفقه. لا قلتي لي 6 4 6 4 هي 16 هي 16 صفقه. وما حسبتش هاد لا سيمين ما حسبتهاش ديال انا نحسبوها غير على 3 سيمين، غير على 3 سيمين 16 صفقه 16 صفقه في 15 يوم. سي مراد 16 صفقه وي 16 صفقه في 15 يوم ديال التداول، يعني تقريبا كل نهار كناخذوا صفقه. ما عرفت شحال بغيتي اخويا من صفقه في النهار؟ شحال بغيتي؟ شي 7 8
اجرا لا لا راه غير بركه غير كيبان هو هاد لك ما كناخذوش الصفقات حيت كنتسناو بزاف، ولكن راه في المجمل راه كناخذوا الصفقات وكناخذوا صفقات كثيره. واش فهمتيني؟ حيت عاوتاني خاص تفهموا هذه القضيه وخاص الاخوان يفهموها. Victor, je m'excuse, je vais tout réexpliquer en français, d'accord? خاصكم تفهموا هذه القضيه الاخوان. راه كاين بعض المرات اللي كيكونوا عندي 4 ديال الصفقات ديال الباوند. ما يمكنش نحط لكم 4 ديال الصفقات ديال الباوند في قناه ديال الدوسيات، راه امبوسيبل. راه كاينين بزاف الاعتبارات باش ناخذ الصفقه. راه كاين اعتبار ديال الماني مانجمنت، كاين الاعتبار ديال انني نكون عارف الكونت ديالك انت ما تيحتملش انني نعطيك 4 ديال الصفقات. كاين عاوتاني حوايج اخرين ما يمكنش ناخذوا الباوند مثلا عندي 4 الصفقات نقدر نشريهم، ما يمكنش نشريهم ب4 وحده اللي غادي نختاروا. هذا داخل في الماني مانجمنت. راه التداول الا بغيتي تبقى فيه كونسيستون لمده طويله وتبقى عايش في السوق، راه خاصك تخدم بهذه الطريقه باش خدامين حنا دروك. الا كثرتي عليك الصفقات واحد النهار غادي تجيك شي حاجه، غادي تقدر تطيح في شي في دي بوزيسيون اللي يقدروا يديو لك لو كونت ديالك كامل لانه ما احترمتيش الماني مانجمنت. داكوغ، داكشي علاش كيبان لك الصفقات قليله، ولكن راه الا جيتي تشوف راه الصفقه في النهار الموين ديال الصفقه في النهار صفقه فاصله جوج في النهار، راه ما قليلاش، راه كثيره صفقه في النهار، كثيره حيت حنا ما كنديروش سكالبين. وي داكوغ، دونك غير حاولوا راه هذا هو المشكل. بغينا ناخذوا صفقات ديما راه ما يمكنش، راه نقدر نعطيك صفقات ونخسروه. انا كنبغي نعطيك صفقه اللي تكون احتماليه النجاح ديالها على الاقل 90%. داك ورغم ذلك تلقاو صفقات وتقريبا كل نهار، فهمتي؟ دونك غير شويه ديال الصبر. مالوغوزمون جينا في لو موا 2 ما فيهش خدامين غير في لي كوريكسيون، خدامين غير في التصحيح. ماشي بحال لا ديرنيير سيمين قبل ما تدخلوا في لاشين. لا ديرنيير سيمين راه كان داكشي يا سلام، السي احمد يقول لكم. ولكن دابا كاينين غير في التصحيح. داكوغ، والتصحيح راه فيه طلع وهبط، فيه دي فاغ كوريكتيف اللي راكم عارفين. اون بو الا خدينا 50 60 70 بيبس راه حنا واعرين في التصحيح. داكوغ، تفضل سي مراد، اسمح لي قطعتك. انا عطيتك غير على جاوبتك على غير هذيك القضيه ديال قلال الصفقات. احنا عرفنا شحال كنديروا من صفقه في النهار، وحده في النهار. تفضل كمل ليا بالنسبه للراي ديالك في المجمل، ايجابي سلبي، كاين شي نقاط. باردون ابارامون تقطع ليا هذا. تفضل السي مراد. كتسمعني سي مراد؟ وي داكور. دونك في المجمل سي بيان، القناه سي بينيفيك، زعما استفدنا بزاف ديال الحوايج. داكور، هناك دونك النقطه الوحيده اللي عندك فيها مشكل هي العدد تاع الصفقات. شي حاجه اخرى من غير هذه؟ لا ما كاينش. دونك سي بون الحمد لله. دونك بوزيتيف اون جينيرال. سي كول. وي سي بوزيتيف. سا مارش. دونك ما ندمتيش اللي دخلتي القناه. الوغ لا ندوزو للسي سفيان. السي سفيان واخا ما تيحضرش معنا بزاف في لي ريونيون، عنده الخدمه خربقه، عنده شي شويه مع بارابور لي ريونيون، ولكن سي با غاف. عطينا الراي ديالك سفيان. وي قول لنا رايك. المهم انا بيان سور انا متبع معك، متبع لي سينيون اللي كتصيفط لنا. ممكن تنزكل شي وحدين لان بارابور او طرافاي ما تكونش مسالي باش نورمال ما غاديش. المهم اليوم ضربت يدي في بوند يو اس دي، ضربت يدي درت هذاك لوبجيكتيف انا فتو شي شويه مزيان. المهم واخا الموني مانجمنت انا عندي طايح بزاف، ولكن نشوف كيفاش ندير مزيان. بارابور انا عندي المشكله في لا تيلي كونفيرونس، عندي ديكالاج مثلا تكون اون اكسبليكاسيون تكون ديكالاج كبيره ودي كوبيور. انا تنسمع ولكن اللي قدامي ما تنفهموش. داكور، دابا البروبليم ديال لا كونيكسيون الانترنت. اكزاكتومون، ولكن تنكومبونسي باللي فيديو تدخل في اليوتيوب. داكور، غادي نحاولوا نبقاو نسجلوا كاع هاد لي فيديو، نحاول نسجلوهم ونلقاو لهم.
نلقاو فين نحطوهم شي باج مم. فيسبوك ولا شي حاجه. بالنسبه للقناه الاستراتيجيه بروفيسيونيل ماشي بروفيسيونيل. لا انا متبع معك. انت مثلا اي سينيال تديرو في هنايا تتبعو. مثلا الا بحال مثلا كيما شفت لوغو يو اس دي قلتي نحبسو نحطوه في برك ايفن، ولكن انا ما حطيتهاش لان انا بالي ممكن في الليله طلع. انا هادشي اللي بان ليا سي ان سونتيمون. المهم وطلع. بارابور غادي يطلع مازال ما طلع غادي يطلع. سي ان سونتيمون صافي. هادشي اللي عندي ما نقول. المهم انا بالنسبه لي كلشي بخير كلشي مزيان. داكور دونك القناه عجباك ما كاين حتى مشكل. انا غير المشكله عندي في لا تيليكونفيرونس. عندي قلت لك عندي ديكالاج. الاخوه ممكن يمكن عندهم كونيكسيون مزيانه نتبين معاك مزيان. انا تتبان لي ولكن تنحاول نفهم من بعد من كما قلت لك تشد لي مثلا لي بير انا ومن بعد نفيريفي راسي كيفاش درتي لك كيفاش درتي. مرات بحال تنشوف والو ولكن يعني تنسمع. داكور ولكن خليني دابا هضر معايا على القناه كقناه ديال توصيات ماشي قناه ديال فورماسيون. لا فورماسيون راه غير فوق الشبع غير زدناها غير انا اللي بغيت نزيدها. هضر معايا على قناه كتوصيات واش مزيانه واش بروفيسيونيل واش ماشي بروفيسيونيل. انا جاوبتك. انت الا تدير اون بير مثلا في التوصيات تتبعها. داكور بحال مثلا كما قلت لك في لوغو يو اس دي انت قلتي نحطوه في براك ايفن. انت متبع شاك بير تتبعو اي حاجه حطيتيها تتبعها. مثلا انا كنت داخل في واحد الجروب اخر ولكن ما كاينش غير الا كتبير طرا بيرت الا كانت دي بروفيل تيحيحوا. المهم داكور حنا ما كنحيحوش متبعين وكاع اون بليس تقول اون برون دي غان 50% على ممكن يكون ممكن البير تنزل ان شونجمون اكزاكتومون. المهم كاين ان سويفي داكور. بوغ لاناليز دي فاغ واش كيبانت ليك صعيبه سهله تقدر تستاهل انك تعطيها الوقت باش تعلمها ولا لا؟ اكزاكتومون. لا انا بالنسبه لي بات لي هي احسن شحال المهم تقنيه لي تكنيك جربت شحال من حاجه ولكن انا ديال التحليل الموجي انا تنحاول دابا نفهمو. ما يمكنليش كما قلتي خويله ما يمكنناش نفهمو بدقه واحده. شوف اخوان باش نكون معكم واضح راه التحليل الموجي والله لا فهمتوه في شهر وفي شهرين وفي 3 شهور. راني كنقول عليكم من دابا لا ما يمكنش باش نكون معكم واضح راه صعيب تفهموه صعيب. نعم اتفق معك. انا تنحاول نفهمو ولكن مرات تنبلوكا تنقول شي سي نورمال ولكن ملي كتبلوكا علاش ما كتصيفط لياش؟ لا تنحاول نفهم. انا طبيعتي هي هذيك. انا ملي تطبلوكا في شي حاجه تنحاول نفهمها لراسي. ما يمكن ليك انا طبيعتي حيت شي حاجه كو ميتريز با فهمتيناش بنقول لك ولا غادي تاخذ لك الوقت. باغ كونطخ معاك واحد الانسان اللي معاك تيقول لك صيفط لي نصح لك ما فيها حتى شي اشكال. زعما الاخوان كلهم تيصيفطوا لي واش كان ملي كتصيفطوا لي كنجاوبكم ولا ما كنجاوبكمش؟ الاخوان اللي كتصيفطوا لي شي تحليل ولا شي حاجه جو فو ريبون ولا ما كنجاوبكمش نهائيا؟ وي كنجاوبكم. سي سعيدي بوحدو اللي قال لي الاخرين ما كنجاوبهمش. واخا لا ديما كتجاوب. لا كنجاوبكم كنحاول نصحح على قدر المستطاع. بالعكس الا كنتي يعني كان عندك شي مشكل هذا تقدر تصيفط لي ونصححوا لك ما سون بروبليم. ومن هذوك الاخطاء ملي غتستافد فهمتيني هذوك لي فوت اللي كنديروا ومناش غادي نستافدوا. سينو ما عمرك تعلم. الا بقيتي معتمد على راسك غادي تعلم ولكن غادي تضيع الوقت كما ضيعت انا ضيعت 5 سنين باش نتعلم هذا الاناليز دو فاك بوحدي. ساكون باش ميتريزي ولكن لا ميتريز من راسك ماشي على تحت. ولكن متفق معك في هذا الشيء. ولكن جو لي با انكور ميتريزا 100%.
مازال. Non, tu dois te développer. Bien sûr, tout le Tu es temps. en train de te Tout développer. le temps, tout le temps, tout le temps. Exactement, tout le temps. ouais. Devant les chartes, tout le temps j'analyse, tout le temps je vois, tout le temps je fais des backtests, tout le temps. فهمتيني؟ دونك هذا هو الجمال في التداول. هو ما عمرك كتوقف، ديما كتزيد لقدام، ولكن خصك يكون عاجبك لو ميتي، يكون عاجبك باغي. دونك إلا لخصنا السي سفيان، الرأي ديالك إيجابي على القناة. ايجابي. الحمد لله. ميرسي سي سفيان، ميرسي اخويا على الرأي ديالك، ميرسي بوكو. Alors, Mika, je vais te réexpliquer tout ce qu'on a dit pour que tu comprennes un petit peu. Donc, j'ai demandé à tes collègues leur opinion par rapport à cette chaîne, puisqu'on a passé à peu près 4 semaines. On a passé 4 semaines, donc ils peuvent avoir une opinion objective sur la chaîne. Donc, j'ai leur demandé leur opinion par rapport à la chaîne, par rapport à ce qu'ils ont appris, par rapport aux les points positifs, les points négatifs, la différence entre cette chaîne et les autres chaînes de signaux, aussi la stratégie, la façon dont je traite et je gère. Est-ce qu'elle est professionnelle, est-ce qu'elle est débutante, bon, est-ce que tu n'aimes pas, tu vois. Et aussi, est-ce que l'analyse des vagues est une technique vraiment à apprendre ou bien à laisser à côté. Et bon, tout le monde avait un avis positif. Il y avait des points à régler, tels que, par exemple, le nombre de positions. Il y a des traders qui voient qu'on ne fait pas suffisamment de trades par rapport à la semaine. Mais normalement, quand j'ai vu les détails des trades qu'on a fait, j'ai trouvé qu'on trade au moins un trade par jour. Parce qu'on a fait, en 3 semaines, on a fait 16 trades. D'accord? Donc, pour moi, je pense que c'est suffisant. Quoi encore? Bon, moi, je pense que c'est le nombre de pics qui est important, pas le nombre de trades. Exactement, exactement. Alors, c'est la même chose. Je vais te demander la même chose. C'est quoi ton opinion? Tu as passé avec nous 4 semaines aussi. C'est la 4e semaine. C'est ta 4e semaine. Donc, c'est quoi? Non, moi c'est pas Mika. Ah, oui, ça, moi c'est D'accord. Moi c'est faux, Mika il emploie. D'accord. C'est la 3e semaine. J'ai rien dit, mais moi c'est faux. Ça fait 2 semaines là ou 3 semaines. Ça fait 3 ou 2 semaines? C'est ta 3e semaine celle-là? C'est ça? Ouais, je crois, ouais. Ok, ouais, ça ouais, va. je pense. Donc, tu peux nous donner moi, par rapport à ça, par rapport à la chaîne? Bien sûr. Bien sûr. Alors moi, au niveau de ta chaîne... je veux pas je veux que de la vérité, tu vois, ce que tu sens vraiment. Je vais te dire tout ce que je pense par rapport à la chaîne. Okay. Déjà, par rapport aux autres chaînes, pour moi, c'est vraiment the stratégie à maîtriser. Parce que toutes les autres, c'est basé sur des indicateurs qui sont toujours en retard par rapport à la fonction du prix. Et ça, c'est vraiment relou. Parce que c'est pas du tout précis. Ouais. Je trouve que ton ratio de réussite, il est beaucoup plus intéressant que tous les ratios que j'ai vus sur d'autres chaînes avec des indicateurs techniques. Même s'il y a certaines chaînes avec des indicateurs, une en particulier, c'était celle de Mathieu du Forex que je suivais avant, ouais. Qui était intéressante quand il l'a commencé, mais je trouve qu'il l'a délaissé un petit peu. Donc bon, aujourd'hui, c'est plus intéressant et je ne suis plus que toi. Le Wave Theory, moi, j'adore parce que j'ai pas besoin d'indicateur. Je peux lire le prix directement. Et j'ai envie d'apprendre à maîtriser vraiment le prix. Ouais, parce que moi, je veux vivre du trading. J'ai pas envie de faire autre chose. Okay. Et c'est tout ce qui m'attire dans la vie. Il y a que le trading en ce moment. J'ai pas envie de. Je reste chez moi, j'étudie. J'ai rien d'autre à faire. Je fais que ça. D'accord. Le gros problème des conférences, c'est le décalage entre le son et l'image. ça, c'est un truc. D'accord. Donc je vais essayer de résoudre ça. On va enregistrer les séances. On va essayer de les enregistrer. D'accord. Ouais, ça c'est super handicapant parce que parfois le temps que tu fasses toute l'explication et les dessins ils arrivent à la fin, tu as déjà changé de graphique. D'accord. C'est la différence de pays, tu vois. Ouais. Du coup voilà. Après niveau du Wave Theory, bon moi je suis au début, ça fait que 3 semaines. J'avais des patterns en photo, j'essaie de les étudier. Là sur le Copper, puisque c'est ce que tu as à l'écran actuellement. Moi, mon broker ne me permet pas de trader les indices pour l'instant. Moi, je ne trade que le Forex pour l'instant. Il faut que j'aille chez un trader qui me permette de trader les indices parce que je n'ai jamais tradé les indices. Ça, c'est pas un indice, c'est une commodity, ça. C'est pas un indice. Ah, c'est un commodity, ça? C'est un commodity.
Ok, d'accord. Du coup, ça, je connais pas du tout. Tu as le copper, tout ça, je connais pas du tout. Bah, Et, tu vas le trouver sous un autre nom. Tu vas l'avoir dans ouais, moi j'ai, encore. Tu l'auras, moi j'ai XCU USD. Non, ça c'est le gold. Ça c'est le gold. Ah ouais? Ouais, ça c'est le gold. C'est quel Parce que gold? le gold chez moi c'est AU. XAU? Ouais, ça c'est gold. Et là j'ai XCU pour le copper. Ah d'accord, XCU. Attends. Ouais. Donne-moi une seconde, je vais te dire. Est-ce que c'est le... Moi j'ai XCU USD sur mon graphique. Et c'est le même que le tien. Donc, et tu peux pas le trader? Non, parce que mon broker, moi je suis chez Traderway. Et mon broker il me permet de trader que le Forex et le pétrole, l'or et l'argent. Mais je peux pas trader le reste. D'accord. T'as essayé HG ou bien MCU? HG ou bien MCU? Regarde si tu as HG. Là je suis sur TradingView. Bien MCU. HG, ouais, HG je l'ai, ouais. Donc, HG je l'ai. c'est le copper futur. Copper futur. Tu peux le trader HG, ou pas? Sur mon broker, je peux pas. Moi, c'est que sur TradingView, d'accord. je peux le regarder, le graphe. Non, je Mais parle je peux de pas ton le trader. broker. Je parle de ton broker. Tu peux pas le trader. Ok. Dans le broker, je peux trader que le Forex. Mais je vais aller chez Admiral Market. C'est un broker qui me permet de trader toutes les commodities et les indices Ok. que Mika m'a conseillé. Ça marche. Du coup, je vais aller chez lui le mois prochain. Ça Mais j'aime beaucoup, moi, je suis accro à tes cours. J'adore ça. Ah, cool. Cool. Donc, J'ai envie d'étudier le web. en général, tu apprécies, c'est positif, c'est négatif, c'est comment? Totalement positif. Ok, ça marche. Merci beaucoup, Victor. Merci De beaucoup A à Z. pour ton opinion. Bah, merci à toi surtout. Au plaisir, au plaisir.